أيها الضيوف الكرام، لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت ثم باتت موضع القدمين وانشدت بلسان الحال القائلة: أهلا وسهلا مرحبا بأهل الجود والكرام، أهلا وسهلا بأهل الجود والكرام، مرحبا عدد ما خطته الأكلام من حروف وبعدد ما أظهر بالأرض الدخول، مرحبا ممزوجة بإثر الورد ورائية البخور، مرحبا من جديد بين إخوانك وبين أخواتك، أهلا وسهلا مرحبا. الآن أرجو من الشيخ القاري المقري إسام آمن سلامة حفظه الله ويرعاه التكرم بما تيسر له من القرآن، فليتفضل مشكورا. القاري المقري إسام آمن سلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله، الله أكبر. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله. وكفى بالله شهيدا. أحسنت، اللهم زد فديد. أحسنت يا شيخ، أحسنت، اللهم زد فديد. وكفى بالله شهيدا
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. الله أكبر. وكفى بالله شهيدا بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله في صوتك. أحسنت. بارك الله في علمك. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله. حياك الله أكرمك الله يا شيخ. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله. بسم المسجد الحرام ما شاء الله. حياك الله حياك الله أكرمك الله يا شيخ. بارك الله في علمك وعملك. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله يا شيخ. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول नारे तकबीर। शान कुरान कारी उसामा अमन सुलामा साहब। محمد رسول الله. محمد رسول الله. الله سبحان الله سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. بارك الله في صوتك. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ما شاء الله ما شاء الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. والذين معه على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سبحان الله. حياك الله بارك الله في علمك وصوتك. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ما شاء الله. حياك الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. سبحان الله. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فاستوى على سوقه. سبحان الله. الله الله. يعجب الزراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة
سبحان الله أحسنت وأجملت يا شيخ بارك الله في صوتك بارك الله في صوتك أكرمك الله واتقوا الله ما شاء الله ما شاء الله إن الله سميع عليم يا ما شاء الله جزاك الله سبحان الله لا قوة إلا بالله واتقوا الله إن الله سميع عليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله جميل جميل إن الله سميع عليم أحسنت أحسنت لا إله إلا الله ما شاء الله اللهم زد فزد بارك الله في عمرك بارك الله في صوتك والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا
الشتاء والصيف. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. ما شاء الله. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله. أحسنت. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بارك الله في عمرك. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله. ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله. أحسنت. أحسنت. اللهم زد. صدق الله